السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفاتم الصحه ان شاء الله يا رب العالمين. وعيد مبارك سعيد ان شاء الله، والله يعاودوا علينا وعلى الامه الاسلاميه بالخير واليمن والبركات يا رب العالمين. اليوم غادي نقدم لكم واحد الطبق من قاع الخبي كما تنقول. كنا تنعرفوا الامه الاسلاميه جمعاء التزام العيد الكبير مع مناسبه الحج. زمان كانوا الناس ما كانش ثلاجات وداك الشيء، كانوا تيحتفظوا باللحم بطريقتهم، لان كل واحد كيتاقلم على السيتوياسيون اللي هو فيها. كانوا كيديروا القديد، كانوا كيديروا الخليع، مي تيبغيو داك الحاج او الحاجه اللي كاين في العائله ياكل اللحم مازال طري، وبتكروا هذه الطريقه لان توارثناها اجيال من بعد اجيال بعد اجيال توصلت لعندنا. حنا دابا الحمد لله كاين الثلاجات وكاين فريغوات، ولكن كيبقى له الشغم ديال المروزيه الاصليه تيبقى بوحدو، ما تيزحموش شي طبق اخر موازي ليه. لهذا كانوا كيطيبوا بهذه الطريقه اللي انا غادي نقدمها معكم. ما فيه لا بصله، لان البصله كتخسر المروزيه، الربيع تيخسر المروزيه. كانوا كيديروا بهذه الطريقه اللي غتشوفوها معايا ان شاء الله في الفيديو، وكتبقى لهم واحد المده حتى كيجيو الحجاج. ودوك الحجاج هما من اول ملي كيدخلوا دوك الاحتفالات اللي كنديروا الحجاج، كل البيوت عارفين الاسلاميه شنو كيديروا الحجاج، كنسقلوا بواحد الفرحه اللي هي كبيره بزاف. اول طبق كنعطيهم هذا الطبق ديال المروزيه، يعني حقهم من العيد، واخا ما حضروش معنا في العيد مي حقهم مازال اللحم طري. كنتمنى هذا الشيء اللي قلت لكم يرجعنا للور، لان افتقدنا بزاف ديال الحوايج كنا كنسمعوهم على جدودنا وكانوا كيعاودوا لينا، افتقدناهم. كنحاولوا نجددوا، لان الجديد اللي جدوا البالي لا تفرط فيه، والطياب كيبقى جزء من الثقافه ديالنا ومن تقاليدنا. وكنتمنى لكم فرجه ممتعه، وشكرا لكم بزاف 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 على المتابعه وعلى التشجيع. راه كنقرا لكم كومونتير كاملين، والله يكبر بكم، وكنتمنى لكم الخير ان شاء الله والافراح دائما دائما يا رب العالمين. يلا دوزوا تشاهدوا معي الفيديو من الاول حتى الاخير. المقادير ديال المروزيه ديالنا كتسالي. عندنا تقريبا 1 كيلو ديال اللحم او 2 كيلو ونص. دائما تنختاروا العنقره، كنختاروا العنقره ولا السلسول. عندنا كاس ديال الزيت ما بين زيت الروميه وزيت البلديه، واحد نص كاس ديال الماء ذوبنا فيه واحد شويه ديال الزعفران الحر. وعندنا التوابل، عندي واحد المعلقه ديال الابزار البيض من الاحسن، الا ما كانش كنديروا الابزار الكحل. واحد المعلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الملحه، واحد 5 ديال الفصوص ديال الثومه محكوكين، واحد شويه ديال القرفه بلديه، ومعلقه ديال الخرقوم عرق، ومعلقه كبيره ديال العطريه ديال المروزيه، لان هذه هي المهمه في هذا الطبق. واحد 2 حبيبات 3 ديال المسكه الحره. وطبعا الزين عندنا الزبيب البلدي، دائما من الاحسن الزبيب البلدي. داك الزبيب الابيض راه ما زوين لا صحيا وما كيجيش فيها، كيجي باين بيض، واخا كيتعسل كيجي داك الزبيب مازال الابيض. هذا كيعطي لون زوين، وفيه هذيك الحموضه هي اللي كتصبر لنا هذه الوصفه. وعندي واحد 4 ديال اللوز، وعندي ليدام. انا اللحم عندي ما فيهش شحمه بزاف، وهي نورمالمون خاص يكون فيها ليدام بزاف باش كتصبر لنا مده اطول. انا كنشد الشحمه ديال الكلوه كندوبها وكنخلطها مع الزيت وكنخليها هكا، كندير بزاف ديال الحويجات كتنفعني. راه الوصفه بالتفصيل على حساب التيك توك، اللي بغى يشوفها راه بالتفصيل. دابا غندوزو نحضروا هذا الطبق. غادي نشدو هاد العطريه كلها غنديروها في واحد ريسيبيون. هاد القريفه غنخليوها نديروها طيب، عاد نزيدوها. القرفه غادي ناخذ غير واحد شويه، لان العطريه ديال المروزيه كافيه، وغادي نزيد داك العويد ديال القرفه. غندير تمام نص معلقه ولا ما كاملش ديال القرفه. هذه حتى الاخر نزيدها. عندي الثومه، ونزيدو هاد الماء ديال الزعفران. هاد المسكه حتى الاخر عاد غنزيدها. راه كما شفتوا حتى الزيت ما زدتوش، لان الزيت دائما تيدير عازل ما بينه وبين اللحم. حنا بغينا هاد العطريه تشربها مزيان باش داك العظم ديال اللحم يتصبغ بهاد العطريه.
بعد ما كملنا الترقيده ديال اللحم على الاقل يبقى 24 ساعه. الناس زمان كانوا كيخليوه يومين 48 ساعه هو تيمرقد باش العظم كياخد داك الصبغه ديال هاد العطريه وكيولي مسبوق مزيان. ملي كيطيب كياخد حقه في الطياب. حنا ما غاديش نصبروا يومين، غنخليوه 24 ساعه. دابا غادي نغطيه وغنديرو في الثلاجه ونخليه يترقد مزيان. غدا ان شاء الله نتلاقى بكم. اللوز هو غادي نسلقو ونفركو ونخليه ينشف مزيان، لان قد ما نشف تيعطينا هو نتيجه مزيانه، ماشي نديرو في نفس الوقت. بعد ما دازت عليها ليله كامله كما شفتوا اللحم ها هو ترقد مزيان وتا العظم تا هو تصبغ. دابا غادي ندوزو نصفوها معكم. غادي ناخذ اللحيمات غادي نستفهم. ملي استفت اللحم ديالي في الطنجره غادي نزيد واحد المعلقه هكا ديال داك ليدام اللي قلت لكم، حيت اللحم عندي اصلا ما فيهش ليدام بزاف، وهي في الزمان كانوا كيديروا فيها الليدام باش كتبقى واحد المده طويله، لان كنعرفوا الليدام هو الماده الحافظه. ديك الميها اللي بقات ديال العطريه نزيدوها حتى هي. غادي نزيد داك الكاس ديال الزيت المخلط. غندير هاد العويد ديال القرفه وغندير واحد الحبيبات ديال المسكر، ندير شويه راه غادي يذوبوا مع الغلايه، راه غيذوبوا صافي. وغادي نديرها فوق النار. انا درتها فوق النار كما شفتوا. انا عندي اللحم ماشي شارف، عندي اللحم طري ما كثرتش الماء. غادي نخليها طيب على المهله، غير نفوط تطلع فيها الغليه غادي نخليها طيب على الدمعه باش كيبقى اللحم طيب وهو ما كيتفرتش كيبقى صايم. اللوز كما قلت لكم راه فركته من البارح، راه صباح ناشف. غادي نحمرو في الزيت، والزبيب ها هو درتو يرطاب. بين ما يطيب ليا اللحم غيكون هو ديجا رطاب مزيان. نطلق لي الغبره اللي كاينه فيه وغادي نديرو نتبعوا الخطوات دقه دقه. اول اللحم ديالنا ندخلو الطياب. اول حاجه غادي ندير الزبيب اللي صفيته مزيان. غادي نزيد واحد المعلقه ديال القرفه، وهنا العسل تيبقى اختياري، يا اما نديرو العسل الحر واما نديرو العسل ديال الزبيب. انا كنصح ما ديروش السكر، السكر ماشي هذه من الوصفه القديمه، قدمنا الوصفه كيف ما علموها لنا الجداد. صافي غادي نخليوها تعسل بوحدها مزيان. انا دابا اللحم راه طايب. الوقيته اللي كانت كطيب انا راني خليت اللوز صافي. بقى دابا غير تعسل لينا ونخدمو. ها هي المروزيه ديالنا بعد ما تعسلات. انا درتها في هاد الطنجره شويه مفوهه باش تعسل ليا مزيان، متبقاش اللحم شي فوق شي. وبهكذا نكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. ما تنساوش تفرجوا في الفيديوهات ديالي السابقه وتسناو الفيديوهات اللاحقه. وشكرا لكم بزاف بزاف.